الله. العمانيون يستعدون لاستقبال إعصار شاهين كأنها حالة حرب، وإعلان حالة طوارئ بالسلطنة، وإطلاق صافرات الإنذار بالشوارع. طبعا وأنا أسجل الفيديو الآن، سيارات الإطفاء وسيارات الدفاع المدني تطوف ولايات السلطنة الآن وتطلق صفارات الإنذار للتحذير من إعصار شاهين. وطبعا البعض بدأ الاستعداد بالمتاريس والرمال أمام البيت وأمام المنازل، والبعض هاجر الولايات التي تطل على البحر والمعرضة للإعصار التي حذرت منها الأرصاد، وبعض المواطنين انتقل وما هو غالي الثمن للأدوار العليا. أقام العديد من الحفر حول بيته، البعض أقام عديد من الحفر حول بيته لمنع دخول السيول. التأثيرات بدأت من الآن ولكنها غير مباشرة، وكما قالت الأرصاد بالسلطنة أن الحالة سوف تبدأ، سرعة الرياح سوف تبدأ بداية من صباح الأحد، والتأثيرات ستستمر حتى يوم الاثنين. إيه هي التفاصيل؟ رجاء منكم ولمتابعة كل جديد الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، وذلك لمتابعة الإعصار أو متابعة الحالة المدارية لحظة بلحظة. تفاصيل الخبر توضح آخر التحاليل المركز الوطني للإنذار المبكر من المخاطر المتعددة، والتي تشير إلى تعمق العاصفة المدارية شاهين إلى إعصار مداري من الدرجة الأولى، ويتمركز حاليا على دائرة عرض 23 درجة شمالا وخط طول 63 درجة شرقا، ويتحرك نحو سواحل السلطنة المطلة على بحر عمان. وذكرت الأرصاد العمانية بأن مركز الإعصار المداري يبعد الآن عن محافظة مسقط حوالي 200 كيلو متر فقط، بينما تبعد أقرب كتلة سحب رقمية حوالي 100 كيلو متر فقط. وتقدر سرعة الرياح حول المركز ب 64 إلى 82 عقدة. ومن ناحيتها أكدت هيئة الدفاع المدني والإسعاف أنها تتابع مع الجهات ذات الاختصاص تطورات الحالة المدارية شاهين، وأعلنت الهيئة أنها فعلت خطتها المتعلقة بالتعامل مع الحالات المدارية، ووضعت جميع إداراتها ومراكزها على هبة الاستعداد، وتدعو الجميع إلى ضرورة أخذ أقصى درجات الحيطة والحذر تجنبا للمخاطر. ونشرت الأرصاد العمانية مستجدات الحالة المدارية في بحر العرب منذ قليل، وحذرت من أنها سوف تكون قوية جدا.